ربع ساعة memes. زاد شنو؟ what؟ شنو ربع ساعة؟ تفهمنا نص ساعة. chill bro، لحظة باش نفسر لك علاش. هاني باش نفسر لك علاش، خاطر ما فماش برشا فيديوهات في ال subreddit نتاعنا، او تلقاو ال lien نتاعو في اول description. امشي ادخل هبط ال memes باش نجم نعمل فيديو نص ساعة memes يهديك ربي. وزاد كيف كيف واصل الفيديو هذا 2000 likes باش نزيد كبش لي ونهبط لكم فيديو نص ساعة memes بحول الله في اقرب وقت. الفيديو اليوم العباد اللي ديما تلوش على شنو طالع، chill bro، اليوم مش باش نحكيو على مواضيع طالع، كي نحبوا نتفرهدوا ونضحكوا شوية. اليوم باش ناخذوه نهار repos، هكا نرتاحوا ونضحكوا الناس الكل، نبدلوا الجو. donc ما تنساش تفرقع على ال like button كيف ما قلت لكم، وصل الفيديو هذا 2000 likes، وكيف كيف عملوا اشتراك فعلوا الناقوس خاطر بحول الله على قريب وان شاء الله 200,000 abonnés. يلا بينا نمشي نشوفوا اخر memes اللي هبطوها في ال Reddit نتاعنا، subreddit. كيف تعدي سيف كامل من عرس لعرس وبعد ترجع تقرا. لقد ظهرت المدارس الكلاسيكية في نداء بعد الثورة الصناعية، وقد اعتمدت على عدة نظريات منها ما يلي: نظرية الإدارة العلمية التي تعتمد على استخدام الأسلوب العلمي لاتحاد القرارات، وكذلك النظرية البيروقراطية الشنوية التي تقوم على وليت ندابز. كملت كنت c'est bon باش تدخل في الجو، صدقني غريب ندخل معاه في الجو. والله كان جيت prof نعطيه 20 على 20 صح، اما بالشرط ديما هو يقرا، ديما هو يقرا، ما في خويا شكون كيف يلقى التلميذ تبارك الله ما شاء الله مربخ له الجو 24 على 24 هو يغني له قريب يقوم يسطع. اقسم بالله اللي تنجم تفهم شنو يحبوا هرمونات. الكلمة هذيك اخويا وراها برشا حكايات. Why? Why can't I have that half? Okay, here. But why did you want to give me that to begin with? It's the same thing. It's the same thing. It's literally the same sandwich cut in half. But why didn't you want to give me that one first? I don't care which one you want. Here, you want this one? Take it. No, I want that one now. Blaze! أحسن ما عملت. What do you want now? أحسن ما عملت. It's the same fucking sandwich. Never mind. I don't want anything. أحسن ارتحنا. صحة وفرحة لخويا، ارتحنا. اسمعوني البنات، كان عندكم الحكايات هذه راهو بالرسمي توصلوا الراجل لل top لل peak بتاعه، ريضوا افتوا يعطيكم تبداش علاش وكي كول واسكت، قول لك الحاجة هذيك عمل اسكت، قول له عايشك واسكت، ما تبداش تتكعفص. والله العظيم شيء يخبل المخ. لا اله الا الله، شبيني تشنجت، شبيني تشنجت انا. اسمعوني راه تبداوش، juste ما تبداوش، راهي لعبة اعصاب، راهو لعبة اعصاب والنهاية نتاعو حاجة خايبة للطرفين، و surtout ليك انت، خاطر الراجل يصبر من بعد c'est bon هي خلات نعمل شي يقول لي مخي ونرتاح. لا حول ولا قوة الا بالله. الفيديو اللي كل ما شفته اضحك، ترى Vendo aí, gente, aqui também está chovendo. Olha no mapa! nice، عندك حق ضحكت الفاز. اللهم ليش مات الفاز كيفاه. ملوش ميت يخرج، روحوا خرجت تضحك ورجعت يا صاحبي. فاز تضحك صحيح عم تشيل bro يا صاحبي. تحسوا بيناتهم ثأر، بيناتهم حكاية ما هي. يا صاحبي اوه معرفة طيبة خويا، ما عادش نحب الراه هذا اللي يصور، ما نحبش نعرفه صاحبي. ملش ميت ولا لعب. عرفت من الغليغ لغليغ. شنو 8,700,000 هو سوم الغوب المزيانه هذيا، مناسبة على الاخر لل rentrée scolaire، تنجموا ترجعوا بها تقراو، تخرجوا بها في عشوياتكم. الموديل cute على الاخر، مزيان sympathique، تحسوه موديل يرجع للزمن الجميل، زمن سعاد حسني. فما القربيته هذيك ceinture تنجموا تلبسوها والا تنحيوها. يا دي باش تهزنا بحث الناس العهد القديم ولا تدخل الناس قبل باش تكتلنا بيه معناتها السوم هذايا. قماشها يبرد على الاخر. les tailles اللي فيها من 36 حتى يكشي لل 44. تلقاوها في فرعنا بباردو 2 مقابل pâtisserie رنيم، بعيدة وما تنجمش تجي، نوصلوا لكم حتى يكشي الباب الدار. donc 7 ملايين و800 كما قلت لكم هو سوم. لحظه، 8 ملايين و700 ولا 7 ملايين 800؟ في الحالتين ما يهمنيش، ردوا بالك، ربي يعينكم، ربي يعينكم. هم برجوليه شنو 8 ملايين و700؟ لاباس لاباس. هو بالله قول لي زاد ال livraison قداش من مليون انت صرفت؟ لا حول ولا قوة الا بالله. خاطرك لا مسترجله يا راهي، خاطركم لا هاكم ريقل ال livraison وصلوا لكم احنا راهو، والله باش ما تقولوش نعملوا في الزيت. اختي 8 ملايين 700 شنو؟ بنا عمله، ما تقوليش بالدينار التونسي، ما تحكيليش، شوف عمله اخرى، ارخص عمله في العالم. 100 مليون 700 bro تمشي في بلاصتك هذه، لا حول ولا قوة الا بالله. بصوا، انا عايز اشرح لكم حاجة بس ما تتخضوش. ايوه. اللي على اليمين ده اسمها ياسمين، واللي على الشمال دي اسمها علي، يعني دي بنت وده ولد. بس بعد ما وكلنا الصدمة خليك وبس وسكر يا حاج. اكذب علي وقول لي راك غلطت في المونتاج، غلبت تصاور مش بالعالم. اكذب علي يا وخي، نهار اخر ان شاء الله ونجيب صغار كيفاش باش يعيشوا؟ يجي يقول له، يقول يا بابا والله صاحبت شكون؟ انثى متحول ذكر، ما في الاول كانت انثى وولدها درا شنو وتكعفصت bro. اوه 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 ربي يستر. لا كان باش نواصلوا هكا، انا نطالب هاني ك YouTuber اللي الدولة تقص علينا ال connexion من تو، خلينا نعيشوا كيما كوريا الشمالية، ما يسالش فيها البركة يزي. لا لا خلك ياسمين هي علي وعلي هي ياسمين، POV جدك قبل ليلة عرس. الحاجة لا يعني غدوه العرس. ايه نصوتيو منا اسلام ولا مليح؟ يا لا الحاج. إيه. شبيكه منا على بالك يا اسلام، شوف ربي ربح والعرسك. اما لا نسهلوا بالك بالاسلام، ها نفسدوا لك عرسك ولا ما كان لا. الحاجة يهديك ربي، انتقم لي خير، يهديك ربي يا الحاجة. لا تبان لي منا علي لا مليح، ها والله لك متزوج. السنة يفوت عرسي وصوتي. او واحد بدرك قبل عرسك باش تزاني ليه طول. اي ابقى على خير يا اسلام، منا علي على مليح. فاكس ربي يرحمه هو الكل. اما تحسي الحكاية بالرسمي صحيحه بعد وين فما عرس اعرف اللي هو راه باش يتاجل، اللي جد قرر اللي هو يتوفى، مش قرر bon هذيك كتبه ربي يجي واحد bro تشير راهو juste memes هذيا باش تضحك ما تاخوه حتى موضوع façon sérieux ما عندنا، juste ارخف روحك ارخف روحك واضحك، ما تبداش تعقد وتخمم بمخك ياسر. الحلقة دي juste تشيل، juste اضحك، juste go with the flow bro، باش نبدلوا الجو. يهديكم ربي. يجي واحد يبدا يحكي façon تعسفي ان الله هو من bro في بالنا الاعمار بيد الله، في بالنا بكل شيء، اما juste هذه نتاع ضحك. يهديك ربي. لا لا ما تضحكش، راهو الشيء هذايا عيب والشيء هذايا ما تضحكش عليه. مريكل تو نخرج منه الفيديو، كملوا انتي وسامع تعداو صورة يمكن سماعها. ما عمري ما تفرجت عليه الانيم هذا، مش انيم هو كرتون، désolé جماعة ال anime، désolé لي انا خاطر اتفرج على الانيم، اما الكرتون هذا ما عمري ما تفرجت عليه. normalement هكا خلي مخي قبضة البعبع حاجة كيما تو مش عارف شنو هي الحكاية، شنو اللي وراها، اما قبضة البعبع normalement. متسول يصدم صيدلي بتصرف غير متوقع. عنده حق، لا تحكي ما تناقشنيش، عنده حق. هذا الكل عمله بالعاني باش يثبت وجهة النظر نتاعو اللي دواء تاع فعاليته. انا نفهموا الحاجة دي، ريت ولا ظالمينه والعباد تضحك عليه، بالعكس مشى لل pharmacie خلي ما يعطيكم الصحة، الدواء خلينا نعملوا لا دافون. bro random people NPC متعدي اقسم بالله، تحسوا NPC صار bug في ال coding نتاعو ولا شو هو، جي يعمل لا دافون في وسط pharmacie. برشلونة بميسي ما تنجمش تربح بن قردان في بن قردان. والسلام عليكم. قالها متحديا، وانا ككتالوني. هو عنده حق. انصر اخاك ظالما او مظلوما، انصر اخاك حتى لو كانت فهمتي كلامه فيه. عندك الف حق، عندك الف حق، وانا معاك. يا ما ميسي، يا ما سواريز، يا ما prime نيمار، يا ما ايش تحكي؟ لامين يامال bro. عندنا ولاد بن كردان ماني حافظ حتى اسم خاطرهم كلهم اساطير، ما نحب نذكر حتى اسم، سامحني مش ما نعرف حتى اسم، نحب نذكر حتى اسم فيهم خاطرهم صاحبي كلهم اساطير، ما نحب نظلم حد، يمكن ننسى اسم واحد ولا اثنين. حتى l'entraîneur يعطيه الصحة، مانيش باش نذكر اسمه خاطر تو هو يعرفكم شكون. كي تلعب بن قردان contre سيسما، contre برشا ولا البايرن ولا الريال، انت بالله هز عليك. غير احنا لا غالب في الكره التونسية ما مش عاطينهم حقهم وكهو. برافو برافو، كلمة حق تقال، قالها ثم ذهب معتذرا. يعطيك الصحة، برافو، واصل واصل على هذا المنحى. شنو رايك الزيت؟ تعداو اليوتيوبر الثالث واللي هو زاد شيكس، والمحتوى نتاعو reaction و memes. المهم الملاحظة الاولى هي ال glow الاحمر الموجود وراه كل texte، تحسه برشا واكثر من اللازم وقوي برشا لدرجة يوجع العين، معناه كان يبدلوا ب stroke بلاصة glow يولي احسن بياسر. الحقيقة نتفرج عليه الفيديو هذا، عنده des points باهين، اما كل واحد خويا والتوجه الفني نتاعو كي يعمل فيديو. الحقيقة مع كل احتراماتي للسيد هذا اللي هبطها واسمه لطيف، يخدم على روحه يعطيه الصحة، اما انا راني عندي تبارك الله معناتها ما يكفي من الخبرات في اليوتيوب، وليت presque نعرف انه ال community نتاعي انا الحاجة اللي مشوا لها، كان نحط كتيب عليها stroke كهو راهي ما تمشيش، واصلا تظهر حاجة ضعيفة ياسر. donc انا مانيش من العباد اللي تحب stroke، نحب نتعب عليها الحكاية، نعمل لها glow، نعمل لها effet des effets معناتها يظهروا les couleurs، فهمتني؟ وبالطبيعه معناتها في ال background ديما نحط حاجة كحلة وبيضه باش ما يركزوش معاها العباد، مع هي حاجة importante، اما لا معناتها le plus important ديما نحطوا ب les couleurs، فهمتي؟ باش العباد عينيها تمشي لغاديك. اما يعني وجهه نظر نتاع ما تخيبش، اما اختياراته في الالوان الصحيح، احمر وابيض وكحل يركبوا مع بعض. اما الملاحظة الثانية هو انه ديما يستعمل في نفس ال reaction في الفيديوهات، juste قاعد يعمل في edit ال couleur نتاع الماريول. يمكن التصويره الوحيدة الباهيه والجديره بالذكر هي التصويره هذه. ان التصويره هذه عملها لي واحد يعمل thumbnails، يعطيه الصحة، مشكور خونا الغالي، petit cadeau يعني، فهمتني؟ اما الحقيقة انا الحقيقة نحكي لكم معناتها هو عنده حق كي خلك راوي ساعات نبدل ال couleur وكل، اما bro حط في بالك اللي التصويره هذيك ريت هذه نتاعي انا راهي تاخذ على الاقل نص ساعة. اي نعم، خاطر كما لاحظتوش راهي التصويره معناتها من الشعر للوطه، كل شيء راهو فيه des modifications، فيها تركيز، خاطر انا عندي des كاميرا ضعيفة شوية، donc ديما نحاول هكا نظهر معناتها les couleurs، نظهر les détails، فهمتني؟ فما حاجات خليها اغمق، حاجات خليها افتح، بالعاني باش التصويره تكون ظاهره. التصويره نعاودها مرة واثنين، خاطر راني كل نهار نهبط فيديو، خونا لطيف معناتها ربي يعينه وكل، هبط فيديو مرة في الجمعة، مرة في الجمعتين، donc ياخذ راحته باش يعمل التصويره. انا كل نهار يلزمني فيديو معناتها. الحكاية صعيبة برشا، من اليوم خوم الصباح تصور، من اليوم خوم وانا نمشي نعمل قهوتي، نلوج على شنو فما ترند، فما مواضيع جديدة، شنو المشاكل، شنو العباد تحكي، برشا حكايات معناتها نشوف 200,000 idée، فهمت؟ ونقي ما بيناتهم، بعد نروح للدار ال recording، بعد منتج، وكما تشوفوا معناتها في الفيديو نتاعي ما نخليش شكل espace ولا فراغ اللي انا مثلا ناخذ فيهم فاس نبلع ريقي موضوع، donc هذوك ديما نحيهم، نخلي الحاجات اللي بيهم الفايدة، des points مثلا نكون انا كثرت فيهم نلخصها، برشا تعب برشا تعب، donc ما تاخذوش على حكاية ال reaction هذيك، الله غالب، باش ناخذ راحتي وكل راهي يحب لي كل نهارين فيديو، لازم ساعات تعمل بعض التضحيات معناتها اللازمة باش نجم نهبط كل نهار فيديو. مريول يمكن التصويره الوحيدة الباهيه والجديره بالذكر هي التصويره هذه اللي تستحق تقييم باهي، اما تقييم لبقية التصاور 5/10. وحتى كي نقارنوا ال thumbnails نتاع زاد شيكس بيوتيوبر اخر يقدم في نفس المحتوى. اول حاجة ربي يعينه السيد هذايا، لكن واضح وراه équipe كاملة خويا تخدم، سامحني تلقاه يهبط فيديو مرة في الشهر ولا مرة في الجمعة، وين نخدم سولو كل نهار فيديو خويا، ونخدم edit بتاع فيديو بتاع شو اسمه بتاع تصور عليه، يا ربي ليش يا ربي ليش؟ تبارك الله هم يدخلوا برشا في السعودية والخليج، donc ما تقارنش خويا، ما تقارنش، ما تقارنش جملة زيادة معناتها الحقيقة. نشوفوا الفرق بين التصاور، ويمكن الحاجة اللي تخلي زادها شيكس ما يركزش برشا مع خدمة التصاور هي تهبيطه للفيديوهات كل يوم. عطاني حقي، عطاني حقي، مش ما نركزش، نركز صحيح، لكن ديما نحاول نقص في الوقت نتاع التصوير باش نخرج فيديو مخير. كان تحبوني نخرج تصويره مخير اما ال contenu مع ترزين وكل، انا ما نقبلهاش، ما نقبلهاش، ما نقبلهاش، معناتها ما نركزش مع المونتاج. ليه؟ المونتاج انا بالنسبة لي اهم حاجة، هذيك ال top priority باش العباد كي تدخل تتفرج تلقى حاجة باهيه، تلقى qualité باهيه، كل واحد ورايه في الاخر. اعطيونا رايكم في الكومنتات. مسكين تليفون تليفون اخونا، لاباس لاباس الحمد لله سلامة. كي تفشل تتعلم من اغلاط. وانا كلات ريحه وما تعلمش من اغلاط. من الرجله بلايك عمل غلطه عاود اخطا بالوقت. فهذه ان شاء الله يكونوا بصحة باهيه يعني. ندعو له بالرحمة إن شاء الله يا رب يغفر له سائر أعماله وأغلاطه، والله يرحمه دنيا وآخرة، وإن شاء الله مثواه الجنة، آمين. أقرأوا عليه سورة الفاتحة، وبهكا نقراو سورة الفاتحة للفيديو اليوم خاطر c'est bon كملنا 4 ساعة memes. Donc كان عجبتكم الحلقة تاع اليوم ما تنساش تفرج على ال like button باش نعمل نص ساعة memes زيادة، فهمت، نكثر لكم من memes وكاو.